احنا من قلب القدس، من ضواحي القدس، بيت حنينه. طبعا احنا طلعنا نساء مع اطفال مع مسنين مع شباب، كنا طلعنا نحتفل لاجل غزه، لاطفال غزه، احتفالا بنصرهم. احنا كنا ما بنساوي شيء من دون غزه، احنا مع المقاومه، احنا مع كل واحد شريف طبعا بوقف مع المقاومه، وهذا انتصار كبير إلنا لكل الشعوب العربية. إن شاء الله بتحقق النصر لما إن شاء الله يوصلوا بالأقصى محررين. وأنا بشكر كل الدول العربية وكل إنسان حر وقف مع شعبي بهذا ال 11 يوم. إحنا كنا قاعدين على أعصابنا، بس الحمد لله رب العالمين هذا نصر كبير والله أكبر ولله الحمد. إنهم انتصروا أهل غزة، وغزة العزة، غزة العزة اللي هي ضرة فلسطين. احنا معك قلبا وقالبا، والحمد لله رب العالمين. الله يشفي جرحاكم، الله يرحم شهدائكم، والله يا رب يضمد جراحكم جميعا. احنا معكم ان شاء الله اهل القدس. احنا طلبنا العون منكم وانتم لبيتوا الدعوه، وشكرا لكم جميعا للمقاومه الفلسطينيه، لكل اللي قاوموا في غزه، لكل الفصائل، لكل المقاومين. انا بنشكرهم، وبنشكر كل اللي انضموا معنا بالدول العربيه والاجنبيه، واللي هم مآمنين بقضيه فلسطين. ان شاء الله نصر قريب ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله.